Hi everyone, let's celebrate this year's Ashanda 2025 in Mekelle Tigray together. Don't miss out. بحدش منيا أيته دوري أسقرهم زمرة حبيرو بهالن تريزم تجري. نامباسادر أشندا زيمان بزا معرق أمباسادر نتاكم زحدقا قليسو. تنكاب تجري زمت أوالد نبسان شيطان ينبرلوا. صويا أنا تجري أب تجارون برتدي سوا ملكيتو السرحو زينا بنتفتم حبرا وميديا توقيسوم. سلامتنا أننا بزلهم ويبزعهم كبرانن أزي رورا ميديا يوم. نو تكوس حبرتا زعلت كم زصعبة واديدنا أغريبنا لكم لنا قب مبعتا كساب موداتا مدبنا حاولكم ناخذ سنحهم بخبرنا قدم سناي مكتتال. For everyone to know Night Tigray كمي كونجو كمي تبو culture كم زلنا أب عالم كرئي دلي. بحدش منيا أيته دوري أسقرهم زمرة حبيرو بهالم توريزم تجري. نامباسادر أشندا ويزريت زيمان بزام عرق أمباسادر نتا كم زحدقا قليسوم. بيرو بهالم توريزم تجري لومي أب زوز أو مجلسين. أب كل تشهن 10 عامة مرات نودر أمباسادر أشندا سعران. عرق أمباسادر نت استقبلت ويزريت زيمان بزام. أبز حلفو سمنات مس أملست موج أب زجبرتوك على محتة بستفترة نايك أرات حتت. استوهبا نايكبر معارق أمباسادر النت كم زمن تلافلتم. اتبيرو ازو السانا زحلفم. اتاوي زريت استوهبا بهلا وحلاف النت نقوان نقريفم. نكبري اسيتاتن توفيتاتن ازب تقراي زي متنو تقبارات فسيما بزبل كم زغنم اب مقلسيو افلتم. كم مقلس اتبيرو ويزريت زيمان بزا كرم حزي فسيماتهم نزبلم طفعاتات بعدمان ببيت سباو مغرن ترأيو يغريتا كتحاتت عدل توهايوا منبارون نسو تدغيما يغريتا كم زي حاتتا تنقلسو يقداس كبرتات أشندا بمحلاو بهالن توفيتاتن تقراي أبكند مقواح بعال أشندا نا إثيوبيا بزمسل ملكحو أشندا إثيوبيا بزبل مسوعين كتفالت كم زفتناتن أزدما نزب تقراي كم زيو كلن أتي بيروم أب مجلسيو عملكيتو بزو مغنيات كابلومي تشعت حملة خلتشهن 10 عامة مرت أمباسادر نت معارقة بأواج كم زمن تلام بيرو بهالن توريزم تقراي عقليتو كراي جزا مخفال سلز صقمم تندق أنستو نفسن شيطان مخفل جزان مشرفن على توسعن يوافر كنزلوا عدما دمصويانة تقراي أبتكارو نبر تدي سوا ملكيتو السرحو زينا ببزوحات نتفت ميدياتو قيسوم منسي تقراي بسنكتين عماو تبزيم قراس بدمس ألباني كاير زلو كينات أبكبيد أمرو هاسياس قاعتن زيم رقعن آتيو نبرلوم حلوف زغفل واقاكي أكل حزون بألمامتنا تحافظة ناب سودان مشت $1 يوسد بمهلاوم عددا ازدا مكل بزخونا موتن زي مخان اقريز سلطوم عدوم قريفوم بليتن كاترن نقعزو كابه مناو كيناتن سقاعتاتوني هارمولوم مودات اومنتاي كهون كم زخلقوان تزي تملسم نقزيو تنفاسهم كترفلونا بزخلو قربيت كتمان كللن اناخدو يعقوبلوم أتوم موتنا واقعي هالو سلامنا هاونا زبلو قندمام سلام استخلو من أسي نوحة داوه وحاتنا اجافرت ميدياتاتن زتفاتح عمي مثلا من أسي تقراي بسنك قفان حافسان سبو من مريتو من قريفهم فغدا سدت كرتت مبالوم كأكل أبزز غدو كتمان ناس عبو بزعبهم سسنايو زي يقصعون ميدياتات تقراي تمالي سريحهم أبزنا برلو كتما ديس أبا نخالق زينور قبر حليفهم بمهاب أبتا كتما تقارو من أسي بعلو كم زلو زنقر فيديو بمسرحهم ببزوحات نتفتي محبراو ميديا ناتو قسوع لهم ፖለቲካዊ ሃልኩም ክብሉ ኣብ አዲስ አበባ ዝዓረጁ ጉጅለ ክሕደት ብኩናትን ወረኩናትን ንሕልና ህዝቢ ትግራይ ንምርባሽ ብዝገበርዎ ፍሪና ኣብ አዲስ አበባ ዘምርሑ መናእሰይ ህይወቶም ኣብ ዝኸፈ ኩነታት ወዲቑ ከም ዝርከብ ተገሊጹ بفلاي دمام دمصو يانس تبهل ميديا ኣብ ልዕሊ ተጋሩ ነበርቲ አዲስ አበባ ዝሰርሖ ዶክመንታሪ ፊልም ንብዙሓት ተጋሩ መናእሰይ ልዕሊ ምቁጥዑ እቲ ሚድያ ክዕጾ ጓስጓስ ይጅምሩ ምህላዎም ገሊጾም
እተን ካብ ትግራይ ዝመጻ ኣዋልድ ነብሰን ሸይጥን ይነብራለዋ እቶም ካብ ትግራይ ዝመጹ ክራይ ገዛ ይኽምርና ኣለዉ ዝብል ወፍሪ ጀሚሮሎም ምንተኸሽዖም ዝኾነ ይኹን ገመን ካብ ምስራሕ ንድሕሪት ሰይብሉ ጉጅለ ክሕደት ድማ ነቲ ወረ ብዘርዒ ደረጃ ከም ዘጋውሕዎ እውን ተገሊጾሎም ናብ ኣዲስ ኣበባ ዝኸዱ ዘለዉ ነቶም ደቂ ተባዕትዮ ከፊፉ ናብ ሰራዊት ኢትዮጵያ ክጽምብሮም ነተን ደቂ ኣንስትዮ ድማ ዳግማይ ማህፀንን ንምርኻስ ብምዕላም እዩ ብትሉም መንገዲ ካብ ማሙቕ ገጾም ኣውፅእዎም ዘሎም ናብ ኣዲስ ኣበባ ዝኸዱ ደቅና ቀትሪ ምስ ጫትን ሓሽን ዝጥቀሙ ብርክት ዝበሉ ዘይስነ ምግባራዊ ተግባራት ይውዕሉ ከም ዘለዉ ራይ ገዛ ምኽፋል ስለዝጽግሞም እተን ደቂ ኣንስትዮ ነፍሰን ሸይጠን መኽፈል ገዛን መሸፈን ዕለታዊ ወፃን ይዋፈራ ከም ዘለዋ ድማ ብዝተፈላለዩ ሚድያታት ይወፁ ዘለዉ አንደበታት ምስክራት እዮም ክቡራትን ፍትዋትን ተኸታተልትና ንሎሚ ዘደለናልኩም ትኩስ ዕለታዊ ሓበሬታት ክትከታተልዎ ጽናሕኩም ይመስል ነይሩ ንምክትታልኩም ካብ ልብ ነመስግን መደባትና በቀጻልነት ቀልጢፎም ከበጽሑኩም ላይክ ሼር ሰብስክራይብ በመግባር ቤተሰብ ኩኑ ሰላም